نقول ولا ما نقولش؟ الصنت ليا دوك نوصيك يا حاضر القعدة، اعدل روحك كون قرميط واجد لندها، واسمع الحديث الكبار خذ منه الحكمة، اتكلم بالادب ولا تكون كغليظ مولا قوة، وزن كلامك قبل لا تنطق خيره بالكلمة، واعطي للمتحدث معاك مركح ونوبة، افهم بين السطور وميز الصح من الغلطة، وشاور الحضار في الراي راهي الشورى سنة، وصي للخير ووقف مع الحق ضد الحقرة، اخسر المال واكسب الرجال تصيبهم في الشدة، تجيب لوالديك من الخير بالعرام دعوة، ولا تكون كالعبد الجايح اللي يحضروا للجماعة بدعة، لا يفقه يتحدث وما يفهم معنى الهدرة، وما يعطيك الطوع رايه فرضه بالقوة، راسه شارب الجهل والتبهليل بالكثرة، غير يلبس كي يتحدث بكلامه ويفرق اللمة، تكرهه كامل الناس ولا يسعى عندهم قيمة، ما يلقوه يجمع وما يحضروه نهار الوجبة. الله يهديك.